شنو تقدر تفتح مشروع ب 400 الف للنساء وللرجال؟ تعالوا خلينا نشوف. اكيد تعرفون راح يجينا موسمين، موسم العيد وكذلك موسم محرم، لهذا اذا تريد تبدي فافضل وقت هو هسه. والمشروع هو ملابس الاطفال، عندكم دشاديش، تراكات، الى اخره. هسه راح اراويكم نبذه. جاي يشوفون هذا التراك، طبعا قماشة حلو ومرتب، طبعا من عمر 1 الى عمر 4 سنوات. هذا بيش يطلع عليكم؟ يطلع عليكم تقريبا ب2000 الا ربع، تبيعونه ب3 و2 ب5. وكذلك عندكم هاي النوعية، هاي يجي من 4 سنوات الى 12 سنة، طبعا اكو بعد نوعيات هواي. هاي النوعية تجي عليكم ب3.5، تبيعونها ب5000. وكذلك انواع دشاديش وبدلات، وانتم تعرفون هذا الشيء اكيد. طبعا هاي الاسعار موجودة بالبصرة، اذا تروحون ببغداد راح تلقون ارخص من هاي بهواي. اذا تعرفون تاجر يبيع رخيص وعنده توصيل لجميع المحافظات، راسلوني على الانستغرام ودز لي حسابه على مود اتواصل وياه واطلب من عنده، واذا ثقة راح اسوي فيديو حتى اخلي العالم يطلبون من عنده. فاذا كنت شاب، الصعوبة الوحيدة اللي راح تحصلها هو تلقى لك مكان وتبلش، بعدين راح تعرف القماش، راح تعرف مين يبيعون، راح تصير عندك خبره، تقدر تفتح لك محل وتتوكل على الله. اما اذا كنت بنيه راح تبلشين بالبيت، وراح تكون الصعوبة الوحيدة اللي عندك هي تخلين المنطقة تعرف بانه انت جاي تبيعين ملابس، وحاولي تبيعين اقساط للناس الثقة، على مود راح يشهرونك اكثر. واحد راح يقول للثاني بانه جاي تبيع اقساط، تبيع اقساط، هالشي راح تنشهرين، وشوي شوي تطورين نفسك الى ان يصير عندك ملابس نسائية، راح يصير عندك عطور، مكياجات، شوي شوي تطورين ويصير عندك محل كبير. طبعا هاي الشغلة صايرة موجودة يمنا، بدت ملابس وهسه عندها محل كبير، انواع شيء تردين موجود، وحتى قامت تنطي اوراق بالاقساط، اوراق قامت تنطي، هي بدت بشيء بسيط فماكو شيء صعب. واخيرا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى تسوي like ومتابعة حتى توصلك فيديوهاتي، واذا عندك سؤال اسالني بالتعليقات وانا ارد عليك. وطبعا راح انزل لكم مشروع تقدر تفتحه ب 100,000، بس وين؟ راح نشره بقناه اليوتيوب. مشروع ب 100,000 وهي صناعة معطرات الجو، وكذلك صناعة المخمريات، وكذلك خلطات مال وجه. لا تنسى تشترك بقناه اليوتيوب حتى يوصلك فيديوهات. تحياتي لكم.